السلام عليكم اخواني اخواتي، اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم فيديو جديد ان شاء الله حول المشاكل ديال الكحبة وما يتعلق بها من مشاكل في القصبة الهوائية، والناس اللي عندهم كحبة يعني اللي كتكون في الليل كينوض شاك فوا في الليل. المشكل راجع لالتهاب القصبات الهوائية والتعفنات اللي كتكون في الجهاز التنفسي. اليوم جبت لكم انغوكس سيرو فيه مادة البروبوليس، مادة معروفة وممتازة، واليوكاليبتوس كذلك اللي كيعالجوا لينا وكيطهروا يعني كيطهروا القصبات الهوائية من كل المشاكل ديال التعفنات اللي كتصيب الجهاز التنفسي. انغوكس عنده خصائص مهمة ومزيلة للاحتقان وملينة ومانعة للعفونة ومطهرة. هو كيتخدع 3 مرات في اليوم بعد الأكل، في الصباح والعشق في الصباح وفي الغداء وفي الليل. كتاخد كتعطى كذلك للالتهاب الحنجرة والمسالك التنفسية، وكيعالج الاضطرابات والافرازات القصبيه اللي كتكون عندنا مشاكل ديال الكحبه بصفه عامه. هو مجرب وفعال وعنده يعني فعاليه كبيره في العلاج القصبات الهوائيه، وكيتخدع فترة الكحبة اللي كتكون مزمنة وفترة الكحبة اللي كتكون قوية وشديدة. كتاخد هاد السيرو هذا من الصيدلية ان شاء الله، والثمن في المتناول، وان شاء الله غيكون العلاج في اقرب وقت باذن الله. ما تنسوناش ان شاء الله من الاعجاب ديالكم، من الاشتراك ومن الدعم ديالكم. الى فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا، الى اللقاء.